حركة نريد الشبابية محمد الضيري الخلاف. وما استعصى على قوم منالوا إذا الإقدام كان لهم ركابا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. حضورنا الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الشعوب الحرة الأبية هي التي تصنع تاريخها، إن الشعوب الواعية هي التي تصحح مسارها إذا انحرف عن الطريق. ومسارنا لم ينحرف درجة أو درجتين، بل انحرف 180 درجة. انقلاب كامل، انقلاب في القيم، انقلاب في المفاهيم، انحراف في تطبيق القوانين، تجاوز للدستور، فساد في كل مكان. مفسدين سيطروا على مراكز القرار، وكأن لسان حالهم يقول: ألا لا يفسدن أحدا علينا فنفسد فوق فساد الفاسدين. هذا هو حالنا للأسف. إن أحد أهم الأسباب تفشي هذا الفساد بهذه الصورة هو اختلاف وخلاف القوى السياسية، لانشغالهم بصراعات جانبية أو انشغالهم بمكاسب آنية، وتناسوا الوطن وتناسوا المواطن وجعلوه تحت رحمة الراشي والمرتشي. آن الأوان لكم أن نتسامى فوق الجراح، ونتجاوز الزلات والعثرات، ونوحد جهودنا نحو هدف واحد، وهو محاربة الفساد والمفسدين. ماذا نريد؟ نريد إسقاط هذه الحكومة الفاشلة، نريد محاسبة الراشي والمرتشي، نريد إسقاط هذا المجلس الذي اختطفت إرادته، وما أبشع جريمة اختطاف إرادة الأمة. ونريد رؤية واضحة وبرنامج محدد تتفق عليه القوى السياسية، كبرنامج مشروع بناء وطن يليق بهذا الشعب الكريم الحر. وختاما نقول للحضور إن حضوركم اليوم هو أبلغ رسالة على أن إرادة الأمة لا يمكن إسكاتها، وأنتم مصدر السلطات، أنتم مصدر السلطات. الضمائر الحية هي التي تدافع عن حقوق ومكتسبات الشعب. فما استعصى على قوم منالوا إذا الإقدام كان لهم ركابا، وما نيل المطالب في التمني ولكن تؤخذ الدنيا غلابا. والشعوب الحرة